السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو سنشاهد جميعا طريقة ترقية الذاكرة العشوائية بالنسبة لحاسوب نوع HP ProBook. HP نوع ProBook من الجيل العاشر. HP i5 10e جينيراسيون من الجيل العاشر. توجد به الذاكرة العشوائية 8 جيجا فقط. إن شاء الله سنقوم بترقيتها إلى 16 جيجا على حسب طلب الزبون. إذا نقوم إن شاء الله بفتح المنتج. نرجع الآن. الحاسوب يحتوي على مدخل شاحن نوع تيب سي، ومدخل عادي ستاندرد راس ازرق HP. يمكن استخدام كلا المدخلين، يا اما مدخل تيب سي هذا الذي ياتي معه، او الاصدار القديم مثل هذا. كلا الشاحنين يعملان. سنقوم اولا بتجربة الحاسوب. دائما البداية تكون صعبة بعض الشيء، خاصة إذا كان الحاسوب جديد. يجب اتباع طريقة المنفذ تفاديا حدوث أي كسرة في الهيكل. ProBook الجيل العاشر 440 G7. قمنا بفتح الحاسوب بشكل جيد. الآن نقوم بتقييد الذاكرة العشوائية. بطبيعة
بطبيعة الحال بما أنه الجيل العاشر فالذاكرة العشوائية تكون ذات تردد عالي، غالبا ما تكون تردد 3200. تفاديا حدوث أي تماس كهربائي نقوم بإزالة البطارية. يمكنكم إزالة البطارية أو يمكنكم تركيب الذاكرة دون إزالة البطارية. طبعا إذا كانت هناك تجربة يستحسن إزالة البطارية تفاديا حدوث أي تماس. بإزالة الذاكرة كما قلنا الذاكرة فيها تردد 3200. إذا نقوم بتجربة الذاكرة الجديدة قبل إغلاق الحاسوب. نضغط زر واحد لمعرفة معلومات عن الحاسوب. إذا يعطينا إشارة بأن الذاكرة العشوائية تم تغييرها. ممكن الموافقة. إذا تم التعامل بنجاح. نشاهد هنا. يمكن ترقية الهارد ديسك، يمكن ترقية سعة الحاسوب وذلك بإضافة هارد ديسك داخلي زيادة على الديسك NVMe SSD. يمكن إضافة ديسك ميكانيكي آخر.